عمرك كان نفسك تخرج خروجه لكن ما تعرفش الناس اللي هناك فما روحتش؟ او كان عندك فكرة حلوة عايز تقولها في الشغل بس اتكسفت او خفت يقولوا انها مش حلوة فما قلتهاش؟ طب كان بقالك كتير نفسك تشتري فستان لكن صاحبتك قالت لك انك شكلك وحش بيه فما اشتريتهوش؟ اهو كل اللكن دول ما كانوش المفروض يبقوا موجودين، وانا جايبه لكم النهارده الكتاب اللي هيخلصكم منها للابد، كتاب تخلص من ولكن لشون ستيفنسون. بيقول لنا الكتاب ان في 6 دروس لو اتعلمناها هنبطل حجج واعذار. الدرس الاول، ابدأ تواصل. التواصل مع الناس بيخليك تكسر حواجز كتير جواك، يعني لو انت خجول وبدأت تتعامل مع الناس هتكسر حاجز الخجل جواك، ولو انت مش واثق من نفسك وبدأت تتعامل مع ناس بتحبك وبتقولك كلام كويس هما شايفينه فيك هتبتدي ثقتك في نفسك تعلى. فالتواصل عامة بيخليك انسان اسعد وعندك قدرة اكبر على استقبال الحياة. الدرس الثاني، انتبه للي بتقوله لنفسك. زي ما التواصل مع الناس مهم فالتواصل مع نفسك كمان مهم جدا جدا. احنا صوتنا الداخلي بيتحكم فينا، الكلمة اللي بتقولها لنفسك بتفرق جدا. وبيقول الكاتب تخيل كده لو عندك واحد صاحب كل ما يشوفك يقولك انت ضعيف، انت جبان، انت مش جدع، او يقولك انت وحش، هتحبيه؟ اكيد لا. طب انت هتحب نفسك ازاي طول ما انت عمال تقول لنفسك الكلام ده؟ حب نفسك وتخلص من الكلام ده وانت تتخلص من لكن في حياتك. الدرس الثالث، اتقن الثقة الجسدية. بيقول الكاتب طريقتك اللي بتتكلم بيها وبتعبر بيها وبتتحرك بيها ليها دور حاسم في ثقتك في نفسك. طيب يعني ازاي اتعلم اثق في نفسي؟ الكاتب قال ان في طريقة ناجحة جدا، وهي انك تتعلم من الاشخاص اللي حواليك. يعني مثلا شخصية مشهورة بتعجبك وبتحس انها بتفرض ثقتها على الناس وطريقته حلوة وشكله حلو، خد منه افكار وتعلمها، بس اهم حاجة تاخد الفكرة بس مش تقلده وشخصيتك تروح. لسه في 3 دروس كمان قالهم الكاتب هقولهم لكم الفيديو الجاي. اكتبوا لي في الكومنتس ازاي بتتخلصوا من لكن.